الحمد لله الملك المنان، وفضل ديننا على سائر الأديان من أجل نزول القرآن. والسلام على المبعوث إلى الثقلين الإنس والجان، وعلى آله وأصحابه أصحاب الشرف والعرفان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. أما بعد، أيها الجمع الوقود، قبل كل شيء حييكم بتحية أهل الإسلام والجنة. السلام عليكم ورحمة الله. فيا إخوة الإسلام، إن القرآن وكلام رب العالمين وحبله المتين وصراط المستقيم ونوره المبين. ويا إخوة الكرام، القرآن وهو عصمة لمن اعتصم به وشفاء لما في الصدور. من قال به صدق، ومن عمل به أجر، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. أيها المستمعون، أتعلمون من هو خيار هذه الأمة؟ اسمعوا للحديث الذي رواه البخاري عن عثمان رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وفي القرآن أن قارئه بكل حرف 10 حسنات. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. لا ريب فيه إن الله يرفع بهذا الكتاب ولصاحب القرآن أجر عظيم في الدنيا والآخرة. وفي الأخيرة: أنا أدعو ربي وربكم اللهم آنس بحيتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت، وعلمني منه ما جهلت، وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لي حجة يا رب العالمين. والسلام عليكم.